49 network, never ties. Look in my eyes, I'm on the rise. Rise. موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League، سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games. يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل. لا تنسون تستخدموا كود خصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم حلقة من الصفر، الحلقة السابعة او الثامنة. قبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر like واشتركوا في القناة، كنتم مشتركين، ترى اغلبكم ما اشترك، فزر الاشتراك جدا مهم. فعل زر التنبيهات، والله العظيم شيء مهم جدا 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 عشان تتابع كل المقاطع اللي انزلها ويجيك تنبيه اني انا نزلت مقطع. اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League، عندكم موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وكود VSL راح يخصم لكم 3%. اول ما تشتري ارسل لي على انستغرام او سناب شات، كذا اكون شاكر لك جدا جدا. دعم كبير لي مجرد انك تشتري. شيء اخير، كود VSL في ال item shop اذا استخدمته راح يروح بعد 14 يوم، فيعني فجددوه من فترة فتره. شيئين اخيرين اللي هم كود نمشي وكود ستايلي، اللي يبغى يشتري ملابس ويتقضى وزي كذا، كود نمشي VSL، كود ستايلي اللي هو VVV، هو الكود الوحيد اللي VVV، والباقيات كلها اكوادي VSL. اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League Exchange ترى ال credit عنده مرخص. طولت عليكم اعتذر، بس حبيت اذكركم كم شيء جدا مهم انكم يعني اذا تبون تشترون اكون شاكر لكم. استمتعوا بالمقطع الرهيب، جدا جدا استمتعت في هذا المقطع. خليك مع المقطع. Champion 1 Division 2، ممتاز. بسم الله. يا ثقل اللعب يا شباب، والله فرق. ضيع. روح تكفى. Nice shot. No. يعني روح، حرام عليك. يولو جت. طلع من ال game. Obviously shame، عار على المجتمع. Nice shot. كم تصدمه يعني، ابغى خوينا يجي. تكفى جول. Nice shot. والله نشبت. يا رب جول. يا ساتر. يجلط هذا، يجلط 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 يجلط. انا ب fake لاني ما بطاقها اصلا. Okay كلهم طاروا، حلو. Oh my God. Oh my God. والله العظيم نشبت نشبه، خوينا جاب هدف وكل شيء، بس قاعد يلعب زي الناس للامانة، والله جد. Okay هو خربها، بس تمنيت انه مخربها بانه يطقها فيني، بس لم تزبط. Nice shot. Nice shot. اخيرا اخيرا اقسم. تعبت يا شباب والله تعبت. تكفى. اللعب صار اخف يعني، ضبطت اعدادات. والله صدمت، اقسم بالله صدمته. يا الله. ال shot يا عيني اللي فاهم، والله فاهمني، اقسم بالله فاهمني هذا. شكرا. انا ما ادري شو اقول هنا، والله ما ادري شو اقول صراحة، ما ادري شو اقول، بس okay. Nice shot. اعطوه الكورة كذا، سجل تكفى سجل. بيجربك تكفى. لا الله، في افكار كثير في بالي بس ما طبقت الا واحدة. Great boost، الحمد لله اني جريت به. كان قاريها صح بس. Nice shot. والله خوينا راشتات قسم بالله. يو تكفى. يو حرام تكفى. لا يو save. What. Okay GG. Nice shot. بغيت ازرف الهدف ما له داعي، تعبان عليه وسحب باثنين واستقعد. No shoot. Shot والله العظيم بدينا نفهم بعض شوي. شو كيف خليت الكورة؟ داري انه موجود. يلا امشي. ان شاء الله هدف. Nice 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 والله nice يا شيخ. قلبه محترمه، اقسم بالله قلبه محترمه. Nice shot والله العظيم nice. يبغى party up، يلا خلينا نلعب. تكفى يعني كروت boost. والله nice والله nice. والله العظيم nice. بأنشب والله بأنشب. Okay. يوه nice shot والله. والله بغيت ازرف الهدف بس كويس اني ما زرفته. الحمد لله. لا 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 لا. يوه لا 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 مش ممكن، مش ممكن الهجمة والله العظيم مش ممكن. Easy well played. You so good you so good والله. تكفى. Nice shot. Nice shot. Nice shot. ابغى يعني انه ترى ما اصدم انا، فجأة ووب لف عليه. Psycho master جاني تروبي يا شباب. Psycho master يا ابوي. Nice shot. مريض والله مريض. ثاني لاق لا. Nice shot. What save what save what save. ليه يطلع اطلع forfeit اطلع. Calculated calculated. Nice shot. جولك. GG well played. ايام جدا رهيبة، ان شاء الله استمتعت بالمقطع، يعطيكم العافية المشاهدة، ان شاء الله تصير المقاطع الجاية زي كذا من الصفر مستمرين عليها. صعود للقمه كنسلناها، هذه تعتبر صعود للقمه بس بشكل ثاني اللي هو بحساب ثاني، اعدادات ثانية، نحاول بين فترة وفترة نغير سيارات اذا نقدر. فبس يعطيكم العافية، ان شاء الله استمتعتوا ونراكم على خير في امان الله، سلام.